السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم من جديد بقناة أكل وتحلاية مع أم وليد. اليوم إن شاء الله راح نعمل حلو مطلوب كثير وطيب كثير ومفيد كثير، صينية القزحة على الطريقة الفلسطينية. بتمنى أنها تنال استحسانكم الوصفة، ولا تنسونا من الاشتراك واللايك، وندخل على الطريقة بسم الله وعلى بركة الله. بداية هون بدنا نعمل القطر حطينا 4 كاسات من السكر. بحب ألفت نظركم هون إني أنا عامل المقدار كبير، يعني المقدار بمقدارين. 4 كاسات من السكر، والكوب اللي أنا استخدمته 250 مل. حطيت عليهم 2.25 كاس من المي، بس هي فعليا بدها 3 كاسات من المي. أنا رجعت زدت المي 3 كاسات من المي، وبس تغلى مظبوط وأتأكد من ذوبان السكر رح أحط عليهم نص ليمونة، وبخليهم يغلوا مظبوط حتى ما يسكر عندي القطر مرة ثانية. هون في وعاء ثاني حطيت 4 كاسات من السميد الخشن، وحصر السميد الخشن لأنه بدنا نحط معاها طحين. وحطيت 4 أكواب برضه من الطحين منخول متعدد الاستعمالات زي ما انتم شايفين. وبعدين عندي هون معلقتين من الخميرة. بجيب معلقتين خميرة وبحطها فوق الطحين والسميد. وعندي 4 معالق من الحليب البودرة، وعندي رشة ملح، طبعا ذرة ملح حطيتها. وعندي هون كوب من السكر الحبيبات، وعندي كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر. أنا راح أكتب في صندوق الوصف المقادير، بس نصف هاي الكمية، يعني مش كاملة. هاي مقدارين، أنا راح أحط مقادير المقدار الواحد. هون عندي كوب كامل من زيت الزيتون. هو على التصوير طلع لونه على صفار، ما بعرف ليش، مع انه لونه الزيت على خضار. بعدين بغلف كل الخليط بالزيت، بفركه مظبوط زي ما انتم شايفين، وبخلي كل الحبيبات الموجودة فيه من الطحين او السميد تتغلف بالزيت، ريحته بتشهي. بعدين عندي هون كوبين من طحينية القزحة. طبعا حبة البركة أو القزحة وصى فيها الرسول صلى الله عليه وسلم من شدة فوائدها. طبعا ما بخلي إشي بالصحن لأنه لا تعلم البركة وين بتكون. هون عندي مية دافية فاترة، وببلش أعجن فيهم بطحينية القزحة. عادي لو كانت مكبتلة شوية القزحة، بس مع المية الفاترة بتحل. وبعجنهم تماما، بضل أحط عليهم مية فاترة. ممكن إنها تستخدم هاي الكمية تاخد معاي كوبين من المية الفاترة لحد ما تصير عندي عجنة كاملة زي ما انتم شايفين. فعليا ما أوصف لكم ريحتها، هيك ما بتلتصق معي بالإيد ولا في أطيب منها إن شاء الله تعالى. بدي أحكي هون شغلة، سر صينية القزحة إنك لما بتخبزي أو لما بتعجنيها بتتركيها ترتاح وقت. كل ما ارتاحت وقت أطول كل ما كان أفضل منها. أنا هيك عندي جاهزة، بجيب ورقة تغليف بغلفها وبتركها من ساعة لساعتين، ما في مشكلة. ولو أكثر شوي كمان برضو ما في أي مشكلة. وقت ما بتحسي حالك فاضية بتجيبيها. بعدين عندي بالصينية اللي أنا بختار حجمها المناسب بالنسبة إلي، بحط في بدهنها بطحينية. دهنت هيك صينيتي بطحينية. بجيب عندي بعد ساعة، أنا تقريبا خليتها ساعتين، بعدين بجيب عندي عجينة القزحة وببلش أفرد فيها بالصينية. في ناس بتعمل طبقة رقيقة من القزحة، وبعدين بتجيب لوز مدقوق وبتحطه بتفردها عليها، وبترجع بتعمل طبقة ثانية فوقها من القزحة، يعني كأنها القزحة بتصير عندها محشية باللوز. أنا هون بدي أقطعها بطريقة مائلة، بصير هيك أو بصير هيك على حسب الرغبة. أنا هون ما حشيتها، وعملت السمك تقريبا سنتي سنتي وشوية. وبعدين بعمل حجم الحبة بطريقة مائلة، بقطعها زي ما أنتم شايفين، بعمل حجم الحبة زي ما أنا بدي. الآن أنا عندي هون حجم الحبة طلع كبير شوي، بس أنا بدي إياه هيك كبير شوي. بتحب تصغريه شو ما بدك بتعملي. عندي هون لوز أنصاف عملت عليه شكل وردة، طبعا هذا برضو اختياري، بتحبي تحطي فستق، بتحبي تحطي شو ما بدك بتحطي عليه. هيك كانت عندي صينيتين جاهزات، هذا المقدار اللي طلع عندي. أنا محمل فرن شوي على درجة حرارة 180 أو 190 عادي على الرف الوسط، أو اللي أقل منه كمان برف. وبدي أحطهم لحد ما تكون عندي الأطراف اتحمرت. بعدين بطلعهم بحمر اللوز على الوجه بهاي الطريقة. عندي أنا القطر فاتر،
وممكن إنه يكون ساخن شوي. برجع بلفت نظركم إني أنا هون القطر رجعت زدت عليه مية، يعني أنا كنت حاط كوبين وربع، لا خليتهم 3 أكواب من الماء، وبس داب السكر مزبوط. حطيت عصرة الليمون وتركته يغلي ما يقارب 10 دقائق مزبوط بعد الليمون حتى ما يسكر معي، وبعدين شربته للقزحة وتركتها نص ساعة حتى إنها تشرب القطر معي مزبوط. ما أحكي لكم عن طعمها وما أحكي لكم عن ريحتها، الله يطعم كل مشتهي. فعليا كانت من أطيب المرات اللي أنا بعمل فيها صينية القزحة، كانت النتيجة معاي هيك. بتمنى إنكم تجربوها وتحكوا لي رأيكم فيها، ولا أطيب منها وصحتين وعوافي.